السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنكملو فيه الكور ديال الترموديناميك. وصلنا هاد الفقرة بوغ ان غاز بارفي مونواتوميك، يعني غنشوفو التعابير ديال سي في مع سي بي. بوغ يعني ان غاز بارفي مونواتوميك اي بوغ ان غاز بارفي دياتوميك. بوغ ان غاز بارفي مونواتوميك سي في كتساوي 3 سور جوج، يعني 3 سور 2 ان ار، و سي بي كتساوي 5 سور 2 ان ار. بالنسبة للغاما كتساوي 5 سور 3 كتساوي تقريبا 1.87. الا جينا عوضنا يعني سي في كتساوي ان ار سور غاما موان زا، الا جينا عوضنا سي في بهاد القيمة 3 سور جوج ان ار راه غنحصلو على هاد القيمة ديال غاما. ولا جينا عوضنا في السي بي عوضناها بالقيمه ديالها سي بي عوضناها بهذه القيمه، راه غنحصلوا على هذه القيمه ديال غاما اللي هي 1.67. بوغ ان غاز بارفي دياتوميك حتى سي في كتساوي 5 على 2 ان ار، سي بي كتساوي 7 سور 2 7 على 2 ان ار، غاما كتساوي 7 على 5 كتساوي 1.4. المهم بالنسبه لهاد جوج ديال لي كا خاصكم ضروري تحفظوهم. مثلا في الاكزرسيس يقدر يعطيك يقول لك راه غاز بارفي مونواتوميك. دونك مونواتوميك خاصكم تستحضروا بلي ان سي في كتساوي 3 على 2 انار، و سي بي كتساوي 5 على 2 انار، و غاما كتساوي 5 على 2 اللي كتساوي 1.67. مثلا قال لك في التمرين عندنا غاز بارفي دياتوميك، راه يعني خاصكم تستحضروا بلي ان سي في كتساوي 5 على 2 انار، سي بي كتساوي 7 على 2 انار، و غاما كتساوي 7 على 5 اللي كتساوي 1.4. المهم عندنا جوج ديال لي غاز بارفي مونواتوميك اي دياتوميك، وكل واحد بلي غولاسيون ديالو. دابا غنشوفو ترانسفورماسيون بارتيكولير. بالنسبه لي ترانسفورماسيون بارتيكولير كما شفناهم هما اربعه. كاين ليزوتيرم، وكاين ليزوكور، وكاين ادياباتيك، وكاين ايزوبار. يعني اربعه ديال لي ترانسفورماسيون بارتيكولير. اول ترانسفورماسيون ايزوتيرم. بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوتيرم قلنا تي كتكون كونستانت، يعني بي في ايكال كونستانت. عندنا relation تو غاز بارفي، عندنا بي في كيساوي ان ار تي. هاد ان و ار كونستانت دي كونستانت، مع هاد تي هادشي كامل كيولي كونستانت، يعني كيساوي كونستانت. حيت دابا تي ملي كتساوي كونستانت يعني ان تي كونستانت و هاد جوج كونستانت هادشي كامل كونستانت. بما ان هادشي كامل كونستانت دونك راه بي في راه حتى هي راه كونستانت. يعني اي جوج موان اي ان كيساوي زيرو، حيت عندنا فهاد المهم فهاد الشيء فاش خدامين دابا خدامين في غاز بارفي. قلنا بروميير لوا دو جول يعني دي اي راه كيساوي سي في دي تي. يعني كاين هادشي يعني دلتا ندخلو لانتيغرال باش تفهمو اكثر. عارفين دي اي كيساوي يعني لانتيغرال مثلا خدامين في واحد ليطا ان حتى ليطا جوج، يعني سي في هذا يعني خدمتها واحد حتى جوج يعني دي تي. هذا شنو كيعني؟ يعني اي جوج موان اي ان كيساوي لانتيغرال هادي كونستانت سي في، لانتيغرال من هنا حتى سميتو كيعطيك تي جوج موان تي ان. وحنا قلنا تي كونستانت يعني تي اش كتعني تي كونستانت؟ يعني راه تي ان كيساوي تي جوج كيساوي تي 3 كيساوي بحال تي ان اكسيتيرا. يعني تي كتبقى كونستانت، يعني هاد تي جوج كتساوي تي ان، دونك هادشي كيساوي زيرو، يعني اي جوج موان اي ان راه كيساوي زيرو. يعني اي جوج موان اي ان كيساوي زيرو، اي دون في كيساوي موان كي. يعني بالنسبه للبروميي بروميي برانسيب يعني قلنا دي اي راه كيساوي دي دون في بلس دو كي. يعني هذه اصلا اي جوج موان اي ان شنو كتساوي؟ يعني راه هي دلتا اي، يعني التغير بين جوج ديال لي زيتا ليطا ان ليطا اي جوج موان اي ان راه هو دلتا اي. مثلا اي 3 موان اي جوج راه هي دلتا اي. دونك دلتا اي كتساوي اي جوج موان اي ان كيساوي زيرو. يعني هنا الا دخلنا لانتيغرال، دونك بمجرد ندخلو لانتيغرال راه غتعطينا دلتا اي كيساوي، بما ان هاد دي اي ملي ندخلو عليها لانتيغرال كتولي دلتا دي دبل في هادي اشتقاق. دونك ملي ندخلو لانتيغرال كتحيد، حيت
يعني الاشتقاق، واحد الفونكسيون مثلا الاشتقاق ديالها ملي كتدخل عليها الانتيغرال راه كتولي كترجع سميتو ديالها، كترجع للداله ديالها الاصليه، يعني بلس كي. دونك قلنا دلتا اي في هاد الحاله كتساوي زيرو، لأنها هنا كتساوي زيرو، يعني أن دبل في راه كيساوي موان كي، يعني دبل في كيساوي موان كي. وعندنا في هاد الحالة عندنا باش نلقاو هادي دبل في كيساوي موان كي كيساوي ان ار تي إلين دو بي جوج سور بي ان كيساوي بي ان في ان إلين دو في ان سور في جوج. باش نلقاو هاد لي غولاسيون عندنا دبل في كيساوي شحال؟ كيساوي موان لانتيغرال بعدا بي دي في، بي دي في يعني من ليطا ان حتى ليطا جوج. وعندنا حنا في هاد الحالة بي ماشي كونستونت، وعندنا في يعني حتى هو ماشي كونستونت. دونك شنو اللي كونستونت في هاد الحالة؟ قلنا تي ايزوتيرم، يعني بي في كيساوي ان ار تي، يعني عندنا تي كونستونت. دونك الحاجة حنا كنقلبو على الكونستونت باش نخرجو على برا. دونك تي كونستونت يعني شنو؟ بي شحال كتساوي؟ نحيدو بي كتساوي ان ار تي سور في، يعني دور في كيساوي لانتيغرال من ان حتى لجوج بي نعوضوها بالقيمة ديالها موان بي اللي هي ان ار تي سور في دي في، يعني كيساوي شنو؟ ان حتى لجوج موان ان ار تي دي في، نجيبو هاد في لتحت هنا. دونك كيساوي لانتيغرال من ان حتى لجوج، ولا بلاتي هادي نخرجو على برا كونستونت ان ار تي، وهادي يعني الدالة الأصلية ديال هادي هي إلين دو في، إلين دو في من ان حتى لجوج كيساوي موان ان ار تي إلين دو في جوج موان في ان كيساوي موان ان ار تي إلين دو في جوج سور في ان. وإلا بغينا ندخلو يعني ندخلو هاد الناقص للداخل غنقلبو هادو يساوي ان ار تي إلين دو في ان سور في جوج. هذا هو دبل في. وبالنسبة للتي راه سوا درنا تي ان ولا درنا تي جوج راه معندناش مشكل، يعني تي جوج كتساوي تي ان كتساوي تي، معندناش فيها مشكل حيت كونستونت. يعني ان ار تي إلين دو إلين دو في ان سور في جوج، ولا بي جوج سور بي ان راه غنخرجوها إلا بغينا بي جوج سور بي ان. راه عندنا بي في كتساوي ان ار تي، عندنا بالنسبة للكا يعني بي ان في ان كتساوي تي ان، وبالنسبة لليطا جوج بي جوج في جوج كتساوي ان ار تي جوج. دونك قلنا هذا كونستونت هذا كونستونت، دونك هذا كيساوي هذا، يعني بي ان في ان يعني كيساوي بي جوج في جوج، يعني حنا في ان سور في جوج، دونك في ان نخلوها هنا نجيبو تحت منها في جوج شحال كيساوي بي جوج سور بي ان. دونك سوا درنا في ان إلين ديال في ان سور في جوج، سوا درنا إلين ديال بي جوج سور بي ان. دابا غنشوفو ترانسفورماسيون ايزوكور. ترانسفورماسيون ايزوكور في كتساوي كونستانت. بالنسبه في هاد الحاله ملي كتكون في كتساوي كونستانت دونك راه الترافاي كيساوي زيرو، حيت عندنا قلنا دي دول في كيساوي موان بي دي في. بما ان في كيساوي كونستانت الديريفي ديالها راه غيساوي بطبيعة الحال يساوي زيرو، يعني دير الفي بالنسبة لدول في يساوي زيرو. توجور في الحالة ديال ايزوكور ترافاي كيساوي زيرو. اي جوج موان اي ان كيساوي يعني لانتيغرال من ان حتى لجوج سي في دي تي. عندنا بروميي برانسيب دلتا يو، قلنا دلتا يو كيساوي دول في بلس كي، هذا قلنا كيساوي زيرو، يعني دلتا يو راه كيساوي كي، يعني دلتا يو يعني قلنا التغير اي جوج موان اي ان راه كيساوي كي، راه كيساوي لانتيغرال. حيت دابا بما ان دخلنا يعني كون كانت عندنا دي هنا ما ندخلوش لانتيغرال، ولكن ملي حولناها للدلتا دونك غتكون لانتيغرال من هنا من ان حتى لجوج بروميير لوا دو جول سي في دي تي، ولا كي حيت قلنا دي كي شحال كتساوي
كتساوي سي في دي تي، هي هاديك سي في دي تي بلس يعني بي، قلنا ال راه كتساوي بي في الكا ديال غاز بارفي، دونك نعوضو هاديك ال بي هنا دي في، وقلنا في راها كونستونت، دونك في هاد الحالة دي في كتساوي زيرو، دونك هادشي كيساوي زيرو، دونك دي كي راه كتساوي سي في دي تي. وإلا بغينا كي راه غندخلو لانتيغرال، هنا ندخلو لانتيغرال نحيدو هاد دي هادي، كتساوي ندخلو لانتيغرال على هادي، واحد على جوج سي في دي تي. دونك هادي هي هادي بروميير لوا دو جول نديرو بالنسبة لكي. دونك دابا ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل. ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل نخليوه حتى سميتو حتى الفيديو الاخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.